مساء الخير، ازيكم؟ يا رب تكونوا بخير كلكم كده يا رب. عملت لكم حاجة حلوة جميلة جدا. تتعمل يوم رأس السنة، تعملوها بقى وتبسطوا كل اللي حواليكوا. توزعوا بقى على حبايبكم وقرايبكم كده في السنة الجديدة، ان شاء الله تبقى سنة خير وسعيدة كده على الكل يا رب ان شاء الله. دي حاجة حلوة بجد انا عاملاها، طعمها خطير. دي كرات المكسرات. طريقتها ومكوناتها بسيطة جدا جدا. اول حاجة جبت مكسرات، اي نوع مكسرات انتوا حابينه. انا جبت فول سوداني وشوية جوز هند بس، ومعاها بقى صوص شوكولاتة وصوص كراميل. تكونوا عاملين الصوصات في البيت مجهزينها او تشتروها جاهزة. وبعد كده هتقسموا المكسرات نصين في طبقين. نص هتحط عليه صوص كراميل، والنص التاني هتحط عليه صوص الشوكولاتة. هتبتدي بقى تمسكي بقى اول طبق اللي هو معمول بصوص الكراميل وتعجني فيه كده اهو لحد ما يبقى يلم معاكي، ويبقى بقى تشكلي زي ما انت عايزة. هتعملي بقى صوابع، هتعملي كور، هتعملي اي اشكال بتحبيها بتاعت رأس السنة. انا سهلت على نفس الموضوع وعملت صوابع وكور كده في السريع. واحلى وقت تشتغلوا فيه طبعا بالليل وهو ولادكم نايمين عشان تشتغلوا بمزاج وتعملوا حاجة حلوة. بس بعد كده بعد ما عملت الاشكال وزوقتها بالشوكولاته، جيت بقى للطبق التاني اللي هو المكسرات بصوص الشوكولاته. برضو نفس الموضوع، هتعجنيهم مع بعض كده لحد ما يلموا معاكي وتكوري بنفس الشكل. عايزه بقى تغرقيها في صوص شوكولاته، عايزه تغرقيها في شويه جوز هند كده اهو. كمان بتاعت حلاوه راس السنه دي لما بتتعمل بجوز الهند كانها كده عامله زي كرات التلج، جميله جدا. فعلا بتبقى يعني جميله في راس السنه وطعمها خطير، وبتبقى حاجة تحفة كده تتبسطوا بيها. جربوها هتعجبكم جدا، وكمان مش متعبة ولا اخدت مني مجهود، وخصوصا كمان لو انت كنت مجهزة صوصات الكراميل والشوكولاتة من بالليل معاكي، هتبقى ما خدتش منك اي مجهود. يا رب اكون بسطتكم ويكون الفيديو عجبكم. ما تنسوش بقى اللايك والاشتراك في القناة وتفعلوا الجرس لو عجبتكم وصفاتي. وان شاء الله ان شاء الله تبقى سنة سعيدة على الكل، وسنة مليانة خير وتحققوا كل اللي نفسكم فيه.